F-150 مع السيلفرادو مع عندكم الدوج، هذيل الثلاث وانيتات قاعد يتصدرون المبيعات بشكل غريب، لدرجة ان الشركات هذيلة اللي هم متوزعين على ثلاث شركات قاعد يطورون وينزلون فئات جدا قوية ويعني مواصفات وباسعار كبيرة. بس ترى الاسعار هذه انتم لما تركزون عليها بالبداية انا كنت اشوف ان اسعار مبالغ فيها، بس بعدين لما قمت اتخصص فيهم وادخل داخل زيادة واشوف المواصفات، لا هم قاعد يسوون فعلا upgrade على هالوانيتات، يعني سعر جدا okay مع المواصفات اللي قاعد يحطونها، suspension، ال gear، الماكينة، ال upgraded اللي قاعد يسوون عليهم. ف انتم متخيلين من كثر ما ان الطلب على هالثلاث وانيتات جدا كبير، الشركات طورت عليهم ونزلت فئات جدا قوية ومواصفات كبيرة للناس قادرة يعني او رضت تدفع الارقام هاي الكبيرة. بس مقابل انت شو محصل؟ انت قاعد تحصل وحوش، يعني الثلاثة هذيل. بس وايد ناس يحتارون ياخذون اي واحد بالثلاثة هذيلا. تقعد مع اللي يحبون الفورد راح يقول لك الفورد، اللي يحبون شفر يقول لك الشفر، اللي يحبون دوج راح يقول لك الدوج. انت اخذ اللي انت تحبه. حطوا تحت comment شنو احسن وانيت بالثلاثة هذيلا، وبنفس الوقت النوع داخل كل واحد، يعني انت مختار شنو، F-150، رابتر وهذيل و TRX. حطوا تحت. مع السلامة.